السلام عليكم. كثير من الأشخاص اللي بيستعملوا الهواتف بيعانوا من مشكلة سخونة الهاتف، وكمان بيعانوا من مشكلة بطء الهاتف. يعني أول ما أنت بتشتري الهاتف بيكون سريع وبيكون يعني ما بيسخن بسرعة، ولكن بعد فترة، بعد سنة أو سنتين، بتلاحظ إنه بدأ يصير بطيء، وكمان بيسخن حتى لو أنت مش مشغل الهاتف. في هذا الفيديو راح نعدل 4 إعدادات على الهاتف بحيث إنه نتخلص من هذه المشاكل. ولكن قبل أن نذهب إلى الشرح العملي، أرجو أن تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس على الكل وتعمل لايك لهذا الفيديو. وإلى الشرح العملي. أهلا وسهلا بكم من جديد. ندخل إلى جوجل بلاي أو متجر جوجل، نضغط هون في الأعلى على صورة الحساب، بعدين بننزل إلى أسفل إلى الإعدادات. هون في عنا الإعدادات، في الأعلى في عنا إعدادات عامة. نلاحظ هون في عنا شغلتين. أولا، استخدام الموقع الجغرافي للجهاز. يمكن أن يقترح جوجل بلاي تطبيقات وعروضا ومحتوى محليا آخر استنادا إلى الموقع الجغرافي لجهازك. مزيد من المعلومات، بإمكانك تضغط هون على مزيد من المعلومات وتعرف إيش هي المعلومات. هلا الشغلة الثانية هون تحسين عمليات تثبيت التطبيقات. يرسل هذا الإعداد بيانات إلى جوجل بشأن أقسام التطبيق التي تستخدمها، ما يتيح لجميع مستخدمي جوجل بلاي تثبيت التطبيقات وفتحها وتشغيلها بشكل أسرع. كمان في هون مزيد من المعلومات. هلا إذا وجدت أنت هذول الشغلتين مفعلات بهذا الشكل، يعني إذا كانوا مفعلات، فعليك أن تلغي هذا التفعيل فورا. هدول شغلتين يعني سيئات جدا، فبيخلوا الجهاز باستمرار شغال حتى وأنت مش مشغل الجهاز، فبالتالي بيستهلك البطارية وبيجعل الهاتف بطيء. هلأ بدنا نروح إلى الإعداد الثاني اللي مفروض نعمله على الجهاز. فبندخل إلى الضبط، ندخل إلى التطبيقات، ننزل لتحت شوي. التطبيقات، هون التطبيقات، نضغط عليها وبننزل إلى خدمات جوجل. نشوف خدمات جوجل وين. هي خدمات جوجل، نضغط عليها. هون بنيجي إلى مكان التخزين. مكان التخزين بنلاحظ هون في عنا إيش؟ في عنا التطبيق 1 جيجا بايت. التطبيق طبعا إذا أنت بتستعمله ما لازم تحذف بيانات التطبيق. هنا البيانات، هنا الذاكرة المؤقتة، هاي اللي بدنا نحذفها. هون في عنا 2.89% ميجا بايت، فبنحذف بيانات أو الذاكرة المؤقتة. نضغط هون على مسح التخزين، وهيك بنكون حذفنا هاي الذاكرة المؤقتة اللي بتستهلك طبعا من المساحة التخزين. طبعا انت ممكن يكون عندك هاي الذاكرة فيها اكثر من هيك، لاني انا بمسحها باستمرار يعني فما فيها كثير. وننتقل الى الخطوة اللي بعدها، الخطوة الثالثة. ندخل الى جوجل بلاي او
متجر جوجل مرة أخرى، وبنضغط على صورة البروفايل، وبننزل إلى الإعدادات. هنا الإعدادات. هلا بيجينا هاي إعدادات عامة، الإعدادات المفضلة للشبكة، استخدام البيانات لعمليات التنزيل والتحديث التلقائي. نضغط عليها. بنلاحظ هون في عنا 3 شغلات مفروض إحنا نتحكم فيهم. أولا تشغيل الفيديو تلقائيا، يعني ما بدنا الفيديو يتشغل تلقائيا، لأنه أنت ممكن تستعمل الهاتف وتنساه فاتح وبيضل يشغل فيديوهات أنت يعني ما بتعرف إيش هي، فبنخليها عدم تشغيل الفيديو تلقائيا وبنضغط حسن. هلا الخطوة الثانية تحديث التطبيقات تلقائيا، نضغط عليها. وهنا التحديث عبر شبكة واي فاي، الأفضل إحنا نخليها عدم تحديث التطبيقات تلقائيا، وبإمكاننا إحنا طبعا نحدث التطبيقات يدويا. طبعا إذا كانت هنا مفعلة تلغيها وتخليها مفعلة على هذا الخيار. الآن الخطوة الثالثة اللي هي يعني إحنا الإعداد المفضل لتنزيل التطبيقات، طرح السؤال في كل مرة. هون إذا كانت طبعا على أي شبكة غير واي فاي، طرح السؤال في كل مرة، وبنضغط حسن. الخطوة الرابعة والأخيرة بنضغط على صورة البروفايل، وهنا بيجينا إدارة التطبيقات والأجهزة، نضغط عليها. هون في عنا لم يتم العثور على أي تطبيقات ضارة، تتوفر تحديثات. إذا أنت بدك تحدث، لاحظ هون بيكتب لك تتوفر تحديثات، فبتضغط عليها وتحدث اللي أنت بدك تحدثه. هون تم استخدام 26 جيجا بايت من إجمالي 116 جيجا بايت. الآن نضغط هون على إدارة. بنلاحظ إنه في عنا كل هذه التطبيقات اللي موجودة على هذا الجهاز، وإحنا طبعا ممكن ما بنستعملها. هنا التحديثات المتاحة، إذا بدك تشوف التحديثات المتاحة. هلأ لو ضغطنا هنا على هذا الجهاز، نضغط هنا على هذا الجهاز، لاحظ إيش راح يجي لنا. هلأ في عنا طبعا هنا كمان جهاز التطبيقات غير المثبتة، نضغط عليها. وكل هاي التطبيقات إحنا مش عم نستعملها. طبعا ممكن يكون في عندك تطبيقات أكثر، لأني أنا حذفت كثير من التطبيقات. أنت ممكن تجد 100 تطبيق أو أكثر، لأنه في احتمال أنك تكون في سنوات سابقة يعني نزلت تطبيقات وحذفتها. الآن في هذه الحالة بنعلم على التطبيقات اللي ما بدنا إياها، طبعا أغلبها ما بدنا إياها أو 90%. طبعا أنا هدول كلهم ما بدي إياهم، لأنه في عندي تطبيقات مشابهة. ونضغط هنا بعد ما نعلم على كل التطبيقات، نضغط هنا على حذف الإكس، ونضغط على إزالة. وبهذا بنكون يعني عدلنا جميع التعديلات على هذه يعني الإعدادات. وأتمنى أني أكون وفقت في شرح هذه التعديلات، وإنكم تستفيدوا وتصبح أجهزة الهاتف لديكم تعمل بشكل جيد. أتمنى للجميع التوفيق،
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وانت بخير وعيدك بعيدين، عيدك سعد يا زين وايامك هنيه، يلي صباحك صباح يسحر ملايين. سلم